Hi again, students of first year English department. In this second video, we are going to complete or to continue the transcription of some words as we've taken and we've explained in the first YouTube. So today we are going to take some words as examples, then we are trying to transcribe them. فمرحبا يا شباب، قسم اللغة الإنجليزية المرحلة الأولى. إن شاء الله اليوم راح نحاول قدر الإمكان ناخذ بعض الكلمات وإن شاء الله نحاول نكتبها بالرموز الصوتية. Be with us and let's get started. عندنا يا شباب مفردة الترانسكريبشن، هو هذا اللي حكينا عليه وقلنا هو الكتابة بالرموز الصوتية. لعله بالفيديو الأول الجزء الأول قد ما وضحناه، أنا وضحته ولكن قد بعض الطلاب ما شاف الكلمة الإنجليزية. فهذه الكلمة هي transcription، معناها الكتابة بالرموز الصوتية. الكتابة بالرموز الصوتية يعني الأصوات، عندما نقول شيء هذه الأصوات أو هذا الصوت أو الموسيقى تتحول إلى كتابة، وهذه الكتابة ضمن رموز صوتية خاصة يا شباب. زين، فالفعل طبعا من عنده هو transcribe، حتى ما ننسى الفعل من عنده transcribe يعني راح يكون اكو بي اي transcribe transcription. زين، وهنا هذا قلنا عليه الستريس اللي حكينا عليه يا شباب. زين، نأتي إلى أخذ بعض الأمثلة. إحنا نحاول ناخذ أمثلة بسيطة جدا، ما ناخذ أمثلة صعبة من أجلكم أنتم حتى كمبتدئين شوي شوي تتعلمون. فإحنا باعتبار افترضنا إنه إحنا عابرين الرموز الصوتية، باقي بس الترانسكريبشن شلون نطبق الرموز الصوتية عليها. فلما نجي لكلمة مثلا book، كلمة book اللي هي كتاب، كلمة book اللي هي كتاب، شلون أسويها رموز صوتية؟ لا ننسى أن الرمز الصوتي أو الترانسكريبشن يوضع بين خطين مائلين، إذا بين خطين مائلين إيش دعوة هذا الكبر؟ إذا بين خطين مائلين فنعتبره رمز صوتي، أما إذا بين قوسين فيعتبر شنو؟ يعتبر حرف، بين قوسين حرف. إذن عندنا بين خطين مائلين هذا صوت، زين، وبين قوسين يعتبر حرف، هذا مهم يا شباب. زين، نعدل الكاميرا شوية. زين، إذن هذا حرف وهذا صوت. نجي إلى هسه كلمة بوك، كيف تكتب؟ الباء باعتبار هي كونسونانت، حرف صحيح، ينزل كما هو، زين، والكي ينزل كما هو، الكي اللي هو ينزل كصوت ك. بقى عندنا ذن الثنين الدبل او اللي هنا رمز صوتي اللي هو او، فهذا يصير بوك يا شباب. زين، ناخذ كلمة أخرى أيضا، نحاول ناخذ البسيطات. play الرمز الصوتي إلها البي راح ينزل على شكل على صوت الب نفسيته، ال ينزل هم له أو لا بالأمريكي نفسه. زين، بقى عندنا إشكالنا بيمن بذن الحرفين اللي هي الاي واي، وأني أركز على الحروف اللي هي يسمونها فاولز، حروف العلة، شنو الرموز الصوتية مالتها.
زين. play هذا الرمز الصوتي مال الاي. اي. زين. نجي الى صوت اخر شباب، او كلمة اخرى. خلنا ناخذ سبورت. 3 سبورت. شو يكون الرمز الصوتي؟ س ينزل، البي ايضا ينزل. عندنا المشكلة وين؟ بالاو. الاو هذه وراها ار. الار بالبريتش انجلش بهذا منهجكم ما يلفظ لان وراه كونسونانت وراه صحيح. الار اللي وراه صحيح ما يلفظ. وبما ان الار ما يلفظ وعندنا الاو، فالاو راح تصير لونج طويلة. الاو تصير لونج لان وراها شنو؟ وراها ار، والار سايلنت ما يلفظ. وليش ما يلفظ؟ لان وراه كونسونانت صحيح، فيصير او طويل. سبو. الار ما يلفظ سايلنت يعني ما ينزل كرم الصوتي بعد، ماكو، يختفي. ونكمل الكلمة مالتنا ونسد الخط المائل. صارت سبوت. سبوت. خو بالامريكي، باللفظ الامريكي لفظ الار، لكنه في البريتش انجلش او البي ار بريتش الار بي العفو received pronunciation ما يلفظ. زين. ناخذ كلمة أخرى يا شباب اللي هي close. كلمة close. هسه هذا الشكل اللي أمامك اللي هو CLOS، هذا إله لفظان مو لفظ واحد. لفظان وين يخصن حرف الاس؟ هذا حرف الاس. فمرة تقرأ س ومرة ز. إذا س هنا صفة أو اسم بمعنى غلق، أو صفة بمعنى قريب close.